يكون تحميل نوصلوا لاباج 8 في الكريدي ديفينيتيف داليمونطاسيون. شايف هذيك هذه ناقشنا عليها. انا جاي لك راه جاي لها غير شي حبه حبه. انا ما بقيتش نتمشى. انا قريب نوصلوا ان شاء الله. ايوه كملنا هذا. اطلع شوف. لحظه انايا ولا اضافه لزميل والشرطه. كاين بعض الزملاء ولا بعض المسيرين وين التعداد ما يغيش التعداد الحقيقي في لافيش ديسكريبتيف. هنا هذا الطابلو هذا هو اللي يخليني ندي الوضعيه الحقيقيه ويخليني يتبان لي ديباسمون دو كريدي. هذا يفتح لي لو كريدي اوفير. الطريقه هذه نديتيرميني ليفيكتيف. هذا هي كونستاتاسيون ريكوفرمون ريساركو. داك كونستاتي تركوفري من هذه ما كانش واحد ريساركوري 212 و 221 و 222. هذا ما فيهم حتى اشكال. كاين بريفيزيون بيدجيتير باش تكون تحطها في بريفيزيون بيدجيتير. كاين كونستاتاسيون فيها بالكونت اوفر تريزور. هذه سهله ماهله. دونك هنا ركزوا معايا مليح. طابلو 41 هذا فيه جماعه اللي فاهمينه، فيه جماعه اللي مازال مش فاهمينه، فيه بروبليم. لو سول بروبليم سي كو لا كولون هذيك الاولى لازمك تقروا فيها كريدي اوفر اي دروا كونستاتي. ايوه بروبليم كل هذا هو كريدي اوفر اي دروا كونستاتي. نبدوها بار ارتيكل وندرسوها بار ارتيكل. 411 كونستاتو ياك كونستاتو الركوبرو. une fois الركوبرو يكون الركوبرومون يفتح لنا اعتماد. دونك هذا لارتيكل تاع 411 يتكونستاتا ويمشي لكريدي اوفر يتمشى معاهم في جوج 411 يتكونستاتا باش نديرو فينا رشاد ونخلصوا ومن بعد une fois يتكونستاتا يتحل كريدي اوفر نمشيو ل 411 ثاني اون ديبونس ونحطوه باش نعاودو نديبونسو معايا هذا. سيتادير هذا 411 و 412 كذلك كونستاتو 412 كونستاتو يسلفونا الدراهم هذيك المؤسسه نخلصوها ومن بعد كي نقردوا لها الدراهم ما يولي كريدي اوفر ويديبونسو. اوكي 413 ريكيبيراسيون انديمون بي. فيه عده حالات. دي فوا يكون غير دي فوا يكون كريدي اوفر ويطيح كريدي فوتون. فاهمني انا؟ يكون كريدي اوفر ويطيح كريدي فوتون. 413 هذا واحد دانا انتروفيرسي خلصنا عليه. دونك كاينه غير رسالة. كاينه غير رسالة. كونستاتي يولي رسالة يولي كريدي فون دومبلوا ويطيح في الريك. فهمتوا؟ إخوة فيما يخص هذا المشاكل تاع الاختلاسات. المشاكل تاع الاختلاسات تكون كلا ديبون. خاص لازم لك انت والله في ليطا دابروشمون تاعك لازم لك دير باش تيكيليبري ليطا دابروشمون تاعك لازم دير مثلا ان شاك تديت ان شاك رسلت التريزور وما كونطابيليزيتاش سيتا في لا كونطابيليتي تاعك يخرج لك في ليطا دابروشمون يخرج بيطلع باش الريغولايزي هذا الشيء ماشي انا ديبونسي وخارج لي في ليطا دابروش مونتات فاهم. ومن بعد اذا الديبون تاعها هي زياده نعاود نطلبها لها سيتادير واحد تاع هي زياده. والله انا نصرفها قبل باش نعدل قبل ليطا دابروشمون تاعي مع التريزور ومن بعد نطلب الديكلاراسيون تاعي. هاي تولي روسيت ودير 414 شنو هي لا ديبونس. اوكي 420 415 فاكاسيون اونتر فورماسيون. قلنا 415 فاكاسيون اونتر فورماسيون هذه تجينا دي زيكيب يجونا ديال تجينا الولايه تجينا ناخذ ونديروا فيها العمال باش يخلصوا. سي نورمال باسكو يخدموا دي زير سيبليمونتير. اي 415 تجينا لا روسيا كي كونستاتوها والركوفرا تولي كريدي اوفر تمشي الا ديبونس. 416 ريست ركوفري. 416 ريست كيما نفهموا هنا ما عندهاش لا ديبونس. هذه حاجه رانا نسالوها من السنه الماضيه الواحد قادر ما يخلصها تجينا غير لا روسيت. دونك هاي 416
ما يدخلش في لابارتي ديبونس، ما يجيش كريدي اوفر كاع ما يدخل في لابارتي ديبونس. يدخل لنا غير دروا كونستاتي شحال عندنا، ريكوفرمون شحال عندنا، شحال بقى لنا لا ريكوفري مازال رانا سالو. بيان سي 416 كريدي ريكوفري. هذه واش تعني معناها كريدي؟ الولاية تاع الولاية تعرفوا باللي كانوا عزمة زمان ديك لو سيباراسيون. المنشور اللي جانا داره منشور دارته مديرية المالية. قال هذا علاه نديرو كريدي ريكوندير باسكو راهم يعطونا دراهم مبالغ مالية باش ننجزو حاجة نبنو حاجة نخدمو لي طونشيتي نديرو سوبر سونترال، لكن لا رياليزاسيون تطلب لنا وقت كبير تطلع وما يعطوه لنا في نوفمبر في ديسمبر. العملية ما نجموش حنا ننجزوها في ديك المدة. قال روح ديرها كريدي ريكوندير. لكن أنا باقي الكريدي ريكوندير العام الجاي نخدم في خاطري ونديبونسيها من 416. دونك ما فيهش لا روسيت، هذا فيه غير لا ديبونس. في الجهه تاع لا روسيت هذاك 416 كاع ما يظهرش. في الجهه تاع دروا كونستاتي كاع ما يظهرش، يظهر لنا غير في كريدي اوفر وديبونسي. 417 ابيرمون اس اش بي تعرفوا بلي لي اس اش بي هذو اون برانسيب يقول لهم خارج الميزانيه، حاجه خارج الميزانيه صار لهم كيما لي روسيت اي ديبونس اكسترا اوردينار. اون برانسيب حنا هذو في كل شهر في كل سنه يتصوداو، ما تبقاش عندنا حنا لي سولد تاع لكن لظروف ما رانا نراكبوا فيهم يقعدوا مبالغ. قالوا انستونس دافيكتاسيون قال لك لا يقعدوا مبالغ اللي كاينه تما لازم احنا نبحثوا عليها ونشوفوا. قال انا جاتني في الميزانيه الخطره جاتني فيرمون تاع 20,000 دينار وانا الفيرمون راعيت كل لي تيتر باسيسيون اللي عندي سيبونسيون فونكسيونمون ماهوش هو هكذا ماهوش هو هكذا ماهوش هو ما عرفتهاش خصها في 512. لازم نكتب لاتيكال تاعي قالوا لي هذه 20,000 دينار مش عطاوني الحل عطاني ما عطانيش ما كانش نتسنى 2 ans. بيري 2 ans. امين 2 ans. كتب المنشور 707 فهمت؟ نابير ابيرون اس اش بي. اسكو ابيرون اس اش بي غادي تستعملها من بعد نعاود نصرفها؟ لا سيتادير واش تولي؟ تولي دروا كونستاتي روسيت كريدي اوفر وطيح في الروليك 417 روليك. فاهمين الروليك في رانا نتعاملوا نتعاملوا في هذه تاع الميزانيه افونسيور سيبونسيون فونكسيونمون يعطوا لواحد المؤسسه اوتوريزاسيون قال عندك الدراهم ياسره ابني ليك ولا دير ليك ولا دير. دونك 417 هذه في غير ديبونس 417 مي هذا روليكا اكزرسي بريسيدون ماهوش كونستاتاسيون ماهوش روسيت سي تاع كريدي اوفر يمشي اون ديبونس ويطلع كريدي اوفر ومن بعد يبقى لك الروليكا نتاعك الاخر جديد. 418 ديفيسيت اكزرسيس بريسيدون 419 419 هذا غادي ندخل لكم في الموضوع نتاعكم. الموضوع تاعكم هكذا فيه المفتش خلاص انا فهمتكم واش تاع 419. 419 الوزاره دارت 419 علاه لاسباب تعرفوا واش هي الاسباب. بعد نجمعوهم تولي سنه الماليه وكانوا عندنا لي رصافين كيما كانوا عندنا لي راستا ركوبري راكم عندنا واحد ما خلصنيش ندير راستا ركوبري حتى 416 ويعطيني دراهم العام الجاي. كيما زمان كنا نونجاجو حاجه وما تجيش لا فاكتور نديروها ديبونس اونجاجي ونخرجوها لاستابي والعام الجاي نخلصوا مولاها. تبلعت منين تبلعوا هذو زوج الوزاره تاعنا لازم هذا 419 ولا تعطينا اعتمادات اضافيه في نهايه السنه الماليه بعنوان 2015 والله 2014. دونك باقي نوصلنا وياكم لواحد انا مسير جيستيونير ما نحوش على ذيك الملاحظات اللي هم يديروها تدخل الدراهم قبل والله تدخل من بعد. انا الشيء ما يهمنيش، انا عندي مقرر تاع ميزانيه اضافيه يفتح لي اعتماد وبرتيرو دو كريدي. واش لازم لي الحاجه الاولى اللي يديرها كمسير لازم نكونستاتيها
ولازم ندير لها ميزانيه اضافيه، ما نديروش ميزانيه اضافيه لان لا توتال ولا يفهموا في الميزانيه الاضافيه حيحتاج نديروا ايطا دو ريبارتيسيون دو كريدي سيبليمونتير او تيتر دو ليكزارسيس 2015. لماذا؟ لاننا المنشور اللي جاك ولا لا ديسيزيون اللي جاك ما تعطيكش الرخصه تاع الصرف، تعطيك الرخصه تاع التحصيل هتقول لك بليها غادي تدخل عندك الدراهم، لكن تاع الصرف لازم ميزانيه ابروفي، ولازم نعدلوا الميزانيه الاوليه تاعنا. انا ديتها 271 كريدي انيسيال تاع 271 كان 10 ملايين، بصح انا غادي نصرف في 2015 نصرف 15 مليون. دونك لازم ندير 10 زايد 5 تولي 15 ويجيها لي هنا في لاتيتال ويعطوها لي. هذه الاولى. ثانيا الاشكال المطروح والثقافه اللي عندنا في المؤسسات التربويه ان لا ديسيزيون كيسيوها قالت راه مازال ما دخلش، ما يدير والو، خليه حتى تدخل نشوف. لا سي محمد كيف خليه حتى تدخل؟ دير ديسيزيون لا تكون دير كريدي والغايه نتاعها كاينه قم بالاعمال الثلاثه الاداريه اونجاجي وليكيدي واعطي للمختص دوردونونسي له واعطي للمختص تقعد له الموندا تقعد عند لانطون اوردونونسي. دخلت الدراهم في 2015 تبارك الله جيب ورقتك هو الموندا تاعك هو التكليف تاعك راحت هنيت منها. تدخل في 2016 ظهر 419 والموندا تاعها راه عندي نحطها في 419 ونصرف. مش نتسنى كاع راح تدخل الدراهم هذه انا صرفوا هذيك نونجاجيو ذاك المبلغ يقول لي والو شيخ حتى تدخل اون برانسيب لي فاكتور لي بونت كومون والسيرفيس في وكل شيء يكون 2015. لكن حنا راه جينا تقول لها جينا 30 ديسمبر من اللي نديروها نهضر القانون اوكي. حاجه اللي تكون في 419 هي تاع لا سيكسيون 1 ولا عطونا رخصه تاع لي كونتي سكولير. حاجه اللي تكون في 419 ترونسبورتير تكون عندها دي طراس في المحاسبه الماليه السابقه. هذا الباب ما كانش واحد اخر. 423 لي كونتي سكولير قطعوا 424 فريد سكولاريزي. شكون يوقع على تشيك له الدراهم في البريم سكولاريزي؟ عطيت لكم دراهم بريم سكولاريزي كيف نديروا؟ كي يزيدوا الدراهم ردوها للسونتراليزاتور. تردوها للسونتراليزاتور. صح كي تردها للسونتراليزاتور مليح تصرفها. كي تردها للسونتراليزاتور تصرفها من 424 السي عريسي. كي تصرفها من 424 وتردها للسونتراليزاتور ويعاود السونتراليزاتور يمدها لواحد اخر. انت شحال خلصت؟ راك تقول ب 424 ترى يقول انا خلصنا طوطا كيف تعطيها له ب 424؟ لا باش كيما سنه زاد راسي بوصول سيكليمونتي كاين تربيه المخلصون 10 واه معاك 30 دوز تحبس كاين تعليم النهضه الماليه يقول لك قبل ما تحبس. باش نواصلوا في الحساب المالي لو 424 كلار نات دي بي سي لا ريسيرش ايكال لا ديبونس. لا ديبونس فو دير المبالغ اللي استلموهم الكلامين في اطار المنحه المدرسيه الخاصه. اما اسمح لي من اما المبالغ الماليه اللي دخلت الحساب تاعنا ومن بعد شي طابيرين اللي عطاونا حصه ثانيه وحنا نحتاجوا ب 90 هذه تروح للحساب الخارج عن الميزانيه 512 وترجع للمؤسسه المركزه للقراءه 512 والمؤسسه المركزه للطلبه في ارجاعها الى حساب الخزينه الكبيره. مش كيف نعطيك هذيك خلينا نكمل. انا نعرف 424 يقول لك القانون ولا الفيكسيون نيميرو 28 تاعنا يقول لك ترجع للتريزوري الطويله سونتراليزاتور يردها للتريزوري. احنا في الانفيكسيون 28 يقول لك ليطابليسمون في الانفيكسيون 28 يقول لك ولا باش نفوتوا هذا لا مشكل جماعه اللي نقولوا لماذا المفروض في الاخير كي نديروا لو كونت فينونسي
كي نجمعوا كل الثانوي 424 اون ديبونس ديفيزي بار 3 يعطينا ليفيكتيف ريال اللي خلصناهم بطريقه اخرى فيرسيون 424 سي فو. هذيك سيت اون سوم اللي لازم ترجع للسنتراليزاتور. لازمنا في 424 في اخر السنه سواء المتوسط ولا الثانوي نديروا لا ريكاب لي زيتابليمون في الموضوع تاع 424 ديفيزي بار 3 يعطينا ليفيكتيف ريال. هنا الطريقه الاخرى رايح تكون لا كونتابيليتي تاعك دوبلي. سون توجور يقول ما بين انتظار التخصيص. تخصيص في انتظار تخصيص باش تمشي سونتراليزاسيون. الحال واخا شويه كمل لي الموضوع اللي سال حاج قال في كيفيه سيبوبلي من فضلكم انا في موضوع الحساب المالي تبقى النقاط النقاط مثل هذه رايحين نطرقوا لها اول شويه. بالنسبه لهذا راح ناخذ موضوع ونقنعوا بعضنا بعض. احنا رانا هنا باش نعطيكم المنطق والقانون والنص القانوني ونسمعوا للاخوه الكرام ونقنعوا بعضنا بعض. باسكو لا كونتابيليتي فيها النصوص القانونيه وفيها لو بون سونس، فيها المنطق وفيها العمليه الحوسه اللي راح يديروها في اخر السنه. دونك سير الحال شوف كيفيه ملء الحساب المالي. اما الامور التوضيحيه واش لازم نسجلوا راح تكون عندنا فرصه باش نتكلموا عليها. وانتم مشكورين بارك الله فيكم. دونك لاباج 6 درك لاباج 6 دخلنا لا ريكابيتولاسيون ديال الشاف. طابلو 1 قلنا 11 هذاك طابلو 11 هذاك ما كانش. طابلو 12 بورس ناسيونال كونستاتاسيون طابلو 12 باج 3 دي كونت فينونسيي. droit constaté طابلو 12 باج 3 دي droit constaté دي كونت فينونسيي. معناها نرجعوا لطابلو 12 الفوق اللي كاينه في الكونستاتاسيون نجيبوها هنا. كيف droit constaté طابلو نيميرو 13 باج نيميرو 3 كونت فينونسيي 13 كيف نرجعوا لطابلو 13 ونجيبوا لا كونستاتاسيون نحطوها. دونك مادام درنا اول شيء لا 13 14 دونك هنا كي درنا كونستاتاسيون 12 و 13 و 14 واش نديرو؟ لا كونستاتاسيون 14 هنا je vais constater. C'est-à-dire lorsque je vais constater la réalité. دروك غادي كونستاتي لا رياليتي اللي من بعد 211 ديفيزيتا بار 3600 ملتبليتا بار 22950 هذه لا رياليتي اللي غادي نديها هنا ونستعملها هنا على حساب عدد التلاميذ الحاضرين فعلا. معناها هي الميزانيه المعدله للميزانيه الاصليه. دونك هنا لا 934 اللي درتها سواء في الموان ولا بالبليس هي اللي تمشي لنا.